صباح الخير متابعيني، صباح الخير بنات، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله كل بخير وصحة وسلامة. وانتم تشاهدون فيديوهاي اليوم، صبحكم الله بالخير. نعطر افواهنا بالصلاة على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. شلونكم بنات؟ شخباركم؟ ان شاء الله كل بخير يا ربي، وصحة وسلامة على الجميع، علينا وعليكم وعلى أمة محمد يا رب. وهنا أنا بنات بعد ما نظفت البيت وانتم تشوفون، وهنا أنا ركبت المرقة مال الفاصولية. شوفوا ايش محلاها بنات، بسم الله الرحمن الرحيم. باعوا بسم الله بنات، هذا طباخ المفروض ما نحكي بيه احنا، مفيد كلش مفيد بنات الكهربائي. يعني أنا خليتها من الصبح 8:45. شوفوها صلوات على محمد، وشوفوا هنا بيش الساعة استوت وكملت الساعة 10:30 حبايبي. هنا هذه الفاصوليا وسهمكم مليون عافية لهم غدانة، وخليتها على الطباخ الكهربائي. قلت الغاز ما طول الغاز ماكو وما موجود، الطباخ الكهربائي يوفي الغرض. فهنا بنات نصيته باعونه وركبتها الفاصوليا. باعوا بنات تخبل والله العظيم تخبل صارت باعوا، لأنه الولد والبنات يحبون والأحفاد يحبون الفاصوليا، ركبت لهم فاصوليا. وهنا مثل ما تشوفون كفكفت المواعين بنات ورتبت. وهنا نشوفوا بنات هسه شوفكم الصبغ الصبغته مال الطرمه، شوفوا عدلتها ورتبتها. شوفوا بنات، شوفوا صبغتها كلها بنات وعدلتها. وطونوا رايكم. هنا أنا خلصت بنات الفاصوليا، بسم الله راح أغطيها. وسهمكم مليون عافية. وهنا أنا سلكت بيضات لأبو قيس، هذا ما عليكم منها بنات، كنت أسوي الفاصوليا. سلكت البيضات، شوفوا شلون صارن على مود يتريق. شوفوا بنات شلون ظلت، يعني الطباخ حار بعده. وان شاء الله روتين يعجبكم ولين رضاكم يا ربي. وهنا خلي اشوفكم هسه اللي اشتريت الحاجات اللي جبتهن، وخليكم وياي. هنا يا بنات حشوفكم هاي هنا الولد ما عليكم شليها ورتب ليها، خلي افتحها وارجع لكم. وهسه قولوا لي جاهزين اشوفكم شغلة كيوت وكلش حلوة وحتحبوها اكيد. شوفوا بنات، هذا الولد هنا لاف ليها خطية الله يعطيه الصحة والعافية. شوفوا لاف ليها بكرتون وخليها قال لي خالة على مدلات الشخط. شوفوا الشغلات الكيوت بنات، انطوني رايكم. شوفوا بنات مال القهوة مال فنجانين، هنا نسوي بيها القهوة إن شاء الله. خليها بالصينية وشوفوها ايش محلاها. تمام بنات، اعطوني رايكم وبهاي الفقرة من يحبها يكتب لي. هاي الفقرة كلش حلوة، ما نشتري السلع ونطقطق بالتشيس مالتهن، كلش حلوة. ما نقدر ولازم نطقهن ذني. كتبولي من يحب هاي الفقرة، عليكم الله كتبولي الفقرة هاي مال طقة شياسة. بنات، وهنا وصلت هديتي من بنتي واحلى متابعة عندي بالقناة، وانا اشكرها جزيل الشكر، وربي يخليها ويسعدها وتحقيق الاماني ان شاء الله. شوفوا هذه شوفوا هذه مال الطبلة مال الميز بنات. وشوفوا هذه شاشي. شوفوا بنات شلون تلبيسه مال براد تجنن. عاشت ايدك ورحم الله والديك ويرحم امك. شوفوا هذه القاعدة مالته مال البراد بنات، شوفوا تجنن. هسه حنلبسها على البراد وطونوا رايكم بنات. يلا عندي اكسسوار صدق. بنات وطونوا رايكم بيه. شوفوا كلش حلوة الهدية وعاشت ايديها. شو تقولون بنات انتو؟ شوفوا شكل البراد صار. بنات وهذه مال الميز، طوني هم رايكم بيها. شوفوها تجنن. شوف هاي الثانية، خلي افرش لكم اياها وشوفوا لي اياها، يا هي الاحلى. ها بنات وهنا حبايبي الغالين وصلنا فقرة المسواق اللي هو مخضر وفاكهة. حبايبي هنا كيلو الليمون ب1500، جبت لي كيلوين ب3000، وكيلو البتيلة ب750، جبت لي كيلوين ب1500. وهذا المخضر يعني زين شوية مناسب صار، مو مثل قبل. الطماطم ب1500، ب2000، البتيتة ب1500. هسه لا نعمة فضيلة والحمد لله والشكر ربي. يعني أنا أجيب لكم الشغلات الحلوة والمناسبة. بنات اكو باقي السوبر ماركات والأسواقات يبيعون الكيلو الليمون ب3000، بس أنا جبت لقط وجبت الكيلو ب1500، وجبت البوتيتة ب750، جبت الكيلوين ب1500، وهنا كيلوين ب3000، وهنا جبت بعد وياهن البرتقال. شوفوا المحلاه البرتقال بنات، الكيلو ب1000، جبت لي 3 كيلوات ب3000. شلون برتقال حتى لين ورين رين العفو. وهنا كيلو اللحم ب13,000 بنات. هذا لحم عجل، اجيبه للقلية بالعظم واجيبه للفاصوليا. وهنا عندنا الفلافل، كل بيت ما يخلم بيه من الفلافل العراقية. هاي الفلافل العراقية حبايبي. وهنا اللحم الغنم اكيد الكيلو ب22. اللحم الغنم ما نزل بنات، هو ظل محافظ على سعره. هذا لحم الولاية. وهنا الروبة 2000 دينار عراقي. تمام عيني. وهنا الطماطة بنات ب1400 لقط. شوفوا شلون طماطة ب1400، كيلو جبت ب2.5، وكيلو الخيار ب750 حبايبي، الخيار ب750. وهنا التفاح بنات واللالنجي على 1000، جبت لي كيلوين، والبرتقال كيلو. اكيد اذا وصلت لهنا وياي راح تنسيني باللايك والاشتراك وتعليقك الحلو يا عمري. متابعين الغوالي. هنا كيلو البصل ب500 بنات. وهنا أنا اويلي على هذا الطرشي بنات، يعني ما اعرف شلون اوصف لكم اياه. الريحة مالته تجنن والطعم خرافي بنات، خرافي. يعني والله اذا تردون. انتو اهل الكرخ خاصة، وتحياتي لاهل الرصافة. بنات اهل بغداد شوفوا يعني اكو والله نفسية طيبة، نفسية طيبة والله. يسوون طرشي، فالطرشي يخبل، واكو طرشي لا والله انا اقول لكم حموضة لو مالح، بس هذا الطرشي حموضته وملحه وطعمه كلش فشي يعني. وحب اقول لكم هذا مسواقي، ويا رب يسهمكم مليون عافية. واكيد هنا الباذنجان وحشة الطاوة، جبت لي كيلو وربع صار ب1000 دينار. وهنا الخضرة العراقية، خضرة بغداد، شوفوها يا محلاها، الريحان على النعناع على الكرفس على المعدنوس على الرشاد، شوفوا شلون خضرة. وجبت لي طبعا الخضرة اجيبها انا ب1000 دينار مشكل. وهذا كان مسواق وياكم بنات حبايبي الغوالي، يعني مناسب وسعره كل زين. كانت رغم شوية الأوضاع والمسواق صاعد كان، فهذا مسواق وياكم حبايبي. وأحب أقول لكم مع مليون ألف سلامة، أشوفكم فيديو جديد ويوم جديد وروتين جديد. أترككم برعاية الله وحمايته. باي باي حبايبي. اللهم إني توكلت عليك وفوضت أمري إليك وجعلت حاجتي بين يديك، فيسر لي كل عسير ونور لي طريقي ودلني على الخير. اللهم أنت المعطي لمن دعاك، يا من ترانا ولا نراك وتعطينا ولا نبلغ ثناك، ارحم ضعفنا واجمع شملنا واجبر كسرنا ويسر أمرنا وفرج همنا واشرح صدورنا ووسع أرزاقنا واشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا يا رب العالمين. اللهم إني توكلت عليك وفوضت أمري إليك وجعلت حاجتي بين يديك، فيسر لي كل عسير ونور لي طريقي ودلني على الخير. اللهم أنت المعطي لمن دعاك، يا من ترانا ولا نراك وتعطينا ولا نبلغ ثناك، ارحم ضعفنا.